هاد الوصفة مستحيل ما تجربوهاش، ألذ وأروع وصفة تيراميسو بكريمة خفيفة بزاف بنينة، وصفة سهلة سريعة، ننصحكم تجربوها تبارطاجوها مع صحابكم. في إناء نحطوا 3 صفار تاع بيض، 3 مغارف كبار تاع السكر، نخلطوهم مليح، من بعد راح ندوهم على حمام مائي ونخلطوهم حتى يبيض معنا هذاك المزيج والسكر كامل يذوب. نجيبوا إناء آخر ونديروا فيه زوج علب تاع فريدو من عند بريزيدون، استعملوا جبن كريمي اللي يكون بزاف بنين كيما تاع بريزيدون. نديروا زوج علب كيما راكم تشوفوا، وزن العلبة 75 غرام، نضيفوا لهم الفانيلا ونخلطوهم حتى نتحصلوا على هذا القوام. دروك راح نجيبوا صفار البيض اللي كنا عقمناه مع السكر في ال bain-marie ونضيفوا الجبن الكريمي ونحطوا المزيج تاعنا على جهة. بعد راح نجيبوا اناء اخر نحطوا فيه كاس تاع كريمة سائله خاصة بالحلويات ونطلعوها على شكل شونتي كيما راكم تشوفوا، ونخلطوا المزيجين مع بعض، والكريمه تاع التيراميسو راهي واجدة. وصدقوني خاوتي هذه ابن كريمة تاع التيراميسو ممكن تجربوها. بالنسبة للمونتاج تاع التيراميسو راح نستعملوا les boudoirs نشربوهم في القهوة، انا استعملت قهوة سريعة الذوبان، تقدروا انكم تستعملوا ال presse راح يجي بزاف هايل. راح نشربوا les boudoirs تاعنا، نديروا طبقه تاع كريمة، les boudoirs الكريمة، ومن بعد راح نعدلوا الكريمة تاعنا مليح، ندخلوها في الفريجيدير تبرد لمدة 6 ساعات، نزينوها بالكاكاو. وهذه الوصفة تجي بزاف بنينه، ننصحكم تجربوها ما تنساوش تبارطاجوها. ننصحكم تجربوها ما تنساوش تبارطاجوها. ننصحكم تجربوها ما تنساوش تبارطاجوها.